ولو كان نرجع للجزائر، النادي اللي نلعب فيه نادي برادة، أكاديمية برادة. مولودية وهران. شباب قسنطينة. JSK. شباب بلوزداد.